الدكاترة باك تو هوم. صافا جيسبر تكونوا 5 وكلشي عندكم بخير. جيت نجاوبكم على واحد السؤال دغيا كيسولوني شي فيديو تاع شي غزي ولا شيماء كومون تو في باش تكوني عندك لينيرجي بوزيتيف وديما ناشطه. واش ديما هكا؟ الحمد لله جو سوي توجور بوزيتيف. ديما النشاط. اش كتعرفوا على الدكاليات؟ ما كاينه النشاط هو نشاط بخير الحمد لله. واخا ما نكونش ناشطه كنحاول او ماكسيموم نقلب على شي حاجه اللي غتخليني نكون ناشطه. وهذه النصيحه غادي نعطيها لكم حتى نتوما. نهار يطلع لكم الدم، نهار يطلع لكم الزعاف، نهار تفيقوا، كاينين دي فوا كتفيقوا في الصباح كما كتكونوش ناشطين، ما كتكونوش مرتاحين. اختي ديري شي حاجه، ديري شي اكتيفيتي، حاولي تخرجي راسك من هذيك الحاجه اللي ما مخلياكش ناشطه. كوم سا تبقاي ديما ناشطه. وحتى حاجه في الدنيا ما كتستاهل، وحتى شي حاجه في هذا الكون هذا ما كيتستاهل تقلقي. كاينين شي مواقف كيوقعوا كناخذوا منهم دروس، كنتقلقوا منهم شي شويه، ولكن من بعد ما يمكنش نبقاو جالسين فيكس في هذيك القوقعه ومقلقين. تاع النشاط واش المهم غادي نصايبوا اليوم معقوده، غادي نصايبوها في الدار ولكن بطريقه سهله. شوفوا انا راه ما كاين عندي غير ساهل غابيد افيكاس بنين داكشي كامل اللي بغيتو وما كتطرطقش، حيت لا بلوبار د المعقودات اللي كيصايبوهم كتطرطق ليهم في القليه ديال الزيت. هذه على حسابي، على ضمانتي، ما غاديش تطرطق لكم ما حتى شي حاجه، وكتجي بيبيت، كتجي غزاله. مي افون غادي نضرب بكم دوره باسكو اشاك فوا كنبارطاجي معاكم بيت النعاس ديالي ولا شي كوفرلي ولا شي وز دو كوات ولا شي حاجه كتقولوا لي عافاكي شيماء منين كتاخديها. بون دي فوا كناخذ من بيم، كيكونوا جايبين شي حوايج زوينين كناخذهم من بيم. من ايكيا اوسي عندي واحد النواغ ديال ايكيا، واوسي كاين في ال سي وعكيكي هنايا اللي في مرجان حدا اللي في قنيطره، وكاينه واقيلا حتى اللي في حي الرياض عندهم واحد لابارتي على الدخله فيها داكشي ديال الاتات المخدات. دايوغ حتى دوك المخدات اللي فيهم مسترز رايت اند مسز اولويز رايت حتى هما ياك خديتهم من ال سي واكي، خديتهم ب 59 درهم، لا غلا على مسكين. الو غادي نضرب بكم دوره خفيفه دغيا في ال سي واكي باش تشوفوا شنو كاين، تاخذوا فكره. جو بونس راهم دايرين شي برومو دابايا، ومن بعد غادي ندوزو نيشان للدار باش نصايبوا معقوده. اجا اختي عافاكي قبل ما تكملي معايا هادشي هذا ما تنسيش ديري لايك وتكتبي لي واحد الكومونتير يكون زويون بحالك بوغ لا موتيفاسيون، ماشي على شي حاجه، غير باش نعرفكم راكم كاينين وحاضرين معايا. سو ليتس جو. كاينه هاد لابارتي هادي فيها هادو ياك، وهنايا كاينين هادو ديال البلاصه وحده دايرين 179 درهم. فوالا كاينين ديال جوج بلايص داير 300 درهم جو بونس. وهادو اللي غايب بحال اللي كاينين في ايكيا راه كاين وداير 439 درهم. المخدات كتجيو هنا كتقلبوا راه كتلقاو لو شوا اللي بغيتو. كاينين هادو جو بونس ديال ها نتوما بحال دابا هاد فيل جود بي هابي ياكو. هادو دابا باغ اكزومبل هادي ديال فيل جود بي هابي ها هي دايره 49 درهم. شفتو فريمون داكشي عندهم لي بري زوينين وحتى لا كاليتي ديالتهم مزيونه. كاينين هادو كاملين ب 49 درهم، راهم دايرين دابا السولد سي بور سا هادو دايرين لهم 119. المهم راه كاين لو شوا بزاف. عرفتو انا دخلت لقيت واحد لو طابي تمشي للدار ونوريه لكم، غزال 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 صيتو. عندهم البنيات راه كاينين هاد المخدات هادو، كاينين حتى هادو ديال لا كويزين كتلقاو الشكل اللي بغيتو. سيرفيات داكشي زويون داكشي كيوت. وكاينين اوسي لي طابي بور كويزين بور حمام. فوالا كنت باغا ندوركم بزاف صوف كو عيطوا على لاكيت حيت قربات الخمسة وخاصني نمشي باش يلاه نخلص هادي اللي خديت. هذا
جيت عرفتو ناري هاد البافيت مبقيتش كنقدر نستحملها، ودارت لي واحد لاليرجي خطيره بزاف. قولوا لي واش اللي كتستعملوا لي بافيت ديال الثوب، واش كتعرفوا شي بلاصه اللي ناخذهم منها زوينه، حيت ما لقيتش منين ناخذهم، وتا ملي كناخذهم ديال هذا ما صدقوليش زوينين دغيا كيترخاو. هادو داروا لي واحد لاليرجي خطيره بزاف. مشيت لاسواكي كي راني وريتكم غير داكشي اللي كاين باسكو ما لقيتش كاين بزاف. عرفتو طحت في واحد الطابي اللي كنت ديجا شفتها وكانت دايره 300 درهم. فيها عرفتي تصدمت ملي لقيتها، غير دخلت بنت لي الزيته بلا ما نتشاور. كانت دايره 300 درهم وداروا فيها السولد ورجعوها. هادشي لما انا عارفاها ب 300 درهم، داروا فيها السولد رجعوها 149، ودابا لقيتهم دايرين فيها السولد مخلينها ب 89 درهم ورجعوها 119. دابا بخيات هذا 80. خديتها فيها جوج زويونه، غنديرها يا في الحمام يا في لاكويزين. غنمشي للدار ونوريكم. غادي نبدا بها هي البطاطا، غنقطعها بهذا الشكل هذا، قطعوها كيف ما بغيتو حيت ابخي غادي تماس صافي. وكنديرها تسلق مع شويه ديال الملحه. البطاطا كتسلق اون اتوندون على ما تسلق لي وتبرد. غادي نجي هنا غادي ناخذ الدقيق، ديروا القياس اللي على حسب البطاطا اللي عندكم. المهم غناخذ الدقيق، غندير فيه شويه ديال الكمون، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الابزار. ما غاديش ندير فيها البيض حيت البيض هو اللي كيخليها تفرقع، وشويه ديال التحميره. فوالا، وغادي نخلط هادشي مزيان. بيان سور الملحه حتى هي. دابا غادي نخلط هادشي مزيان. اون فوا نخلطو غادي نبدا كنكب عليه في الماء شويه بشويه حتى كتولي عندي بحال لاباط ديال لاكريب، ما تكونش عاقده بزاف بحال ديال الكيك، ما تكونش عاقده بزاف وما تكونش جاليه، باش ملي نخشي في هذوك الكويرات ديال البطاطا ديالي يلتصق فيها هاد لاباط هادي. صافي دابا غادي نبقى كنحرك حتى يتحيدوا لي دوك الحبيبات كاملين ويتخلط لي الدقيق. اون فوا تخلطوها مزيان ضروري ديروها في الصفايه حيت واخا كيتخلط الدقيق كيبقاو فيه دوك الحبيبات. سي بون باش كتجي ناليس، باش ملي كندوزو فوق منها البطاطا كتكون ليس. فوالا صافي سي بون. ما قلتش لكم كنزيد فيها راس المعلقه الصغيره ديال الخميره ديال الحلوه ديال الكيك، كنزيد هكا وكنخلطها حتى هي مزيان باش كتجي مفشفشه شي شويه. سي بون. ملي كتسلق لي البطاطا ما كنخليهاش تبرد باش ما تيبش، كناخذها بحال هكا وكنبدا كنمعس فيها. مسوها يا بفرشيطه يا بهذيك لاباري ديال المعيس هكايا. ما ديروهاش غير في مولينكس وما تضربوهاش بالباطور حيت ما خاصهاش تولي بحال الشكل ديال لا بيوري، خاصها غير تمعس وتبقى شاده في راسها. وما كنزيدو فيها لا بطاطا لا حتى شي حاجه لا بطاطا ما كنزيدوش فيها البيض حيت البيض هو اللي كيخليها تطرطق في الزيت وكيخليها تحل لينا. صافي ودابا غادي نزيد فيها نفس العطريه اللي درت في الدقيق، شويه الملحه، شويه الابزار، شويه ديال التحميره، شويه وشويه الكمون، شويه الملحه وشويه ديال الابزار. الملحه خلاص راني سلقتها بالملحه ديكو ما كاينلاش. صافي ودابا غادي نخلطها مزيان وغادي نخليها تبرد واحد شويه. صافي زدت فيها شويه ديال الربيع ولا شويه ديال لابودغ ديال الثومه، هي شويه. ما ديروش الثومه، ما تحكوهاش حيت لا حكيتوها كتبقى مجهده، خاصها تشحر شي شويه. صافي دابا غادي نخليها تبرد وغادي نشكلها كويرات. كتبرد واحد شويه كنبدا ندير غير كويرات صغار بحال هكا قد لابوم ديال يديكم، ما ديروهمش كبار بزاف. نقادوهم وكنحطهم هنايا. ابخي كندخلهم للثلاجه واحد نص ساعه، ومن بعد انا نوريكم كيفاش كنبدا نقليهم. سي بون. هانتوما كديروا حيده هكا
وكتبداو تعمروا عليها من الفوق وكتهزوها، كتحاولوا تقطروها شويه مزيان، ما تقطروهاش بزاف باش تبقى ديك لتحت. وهنايا عندي الزيت ديجا بديت كنقلي، كتكون شويه سخونه، كنجيب هكا وكنلوحها صافي. وابخي هادو اللي كيطلعوا لي في الجناب راه كتحيدوهم بديك كتحيدوهم بلالوش بديك الهزايه باش ما كيتحرقوش ويطلقوا ريحه خايبه. انا غادي نكمل بهذه الطريقه هذه حتى نكملهم كاملين. سي تري فاسيل، غير كديروا لها هكا وملي كتبرد شويه راه كتبقى شاده في راسها، كدوزوها غير هنا وكتجيو للزيت تخشيو المعلقه في الزيت عاد تطلقوها باش تهبط بشويه. وهذا الشيء كامل راه غادي يتحيد، يعني ما عندكم لاش تخافوا منه. معقوده ها هي وجدات، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي كتحمق. واكيد اللي كيقول معقوده كيقول المايونيز والحار. هانتوما كتجي واعره وكتجي فريمون هشيشه، كتجي كتحمق. هانتوما عرفتو فريمون جات بنينه. شوفوا من الداخل كتجي خطيره، غير جربوها على حسابي.